النهارده هيكون عندنا الغدا فيش سويت اند ساور صوص، اكله اسيويه مع الرز الاسيوي بالاومليت والخضار والصويا صوص. بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم الشيف احمد خضير. النهارده هنعمله اكله جديده، سمك فيليه سويت اند ساور صوص، يعني اكله اسيويه. نجربوها وهتعجبكم ان شاء الله. هنقول دلوقتي المقادير عباره عن فلفل اصفر 3 الوان واحمر واخضر متقطع نفس التقطيعه دي كده اهو، والاخضر كده، وبصلايه كده مربعات تفكوها يبقى بصل وفلفل اصفر وفلفل احمر وفلفل اخضر. بصل اخضر واناناس كمبوت. بنقطع الاناناس بالشكل ده، نجيبوا علبة اناناس نقطعها كده ومعاها الشربات العصير بتاعها، وكاتشب وجزراية نفس التقطيعة، وطماطم بيست معجون طماطم وتوم. ده عشان خاطر هنعمل بيه رز. التشكيلة دي للرز اللي هو عبارة عن الرز اهو جاهز، وهنطبخ الرز مع الصويا صوص. معانا خل احمر، ومعانا ليمون وزيت، سكر، بصل وفلفل وبابريكا وبهار سمك وبودر ماجي. سمك الفيليه يتقطع كريهات كده مربعات زي دي كده، هنقليه مع الدقيق والكورن فلاور ونحط له بهارات. وده الزيت اللي هنقلي بيه وهنطبخ بيه. هنبدأ دلوقتي نحط زيت، معلقة زيت، بعدين هننزل 3-4 فصوص توم، ننزل بالبصل، بعدين هننزل بالجزر، جزرايه حلوه كبيره كده، قلنا بصلايه وجزرايه. ننزل بالفلفل الاحمر، والفلفل الاصفر، والفلفل الاخضر. ريحه بقى جميله، ريحه الثوم مع الخضره. هننزل بالطماطم، معلقتين طماطم و3 معالق كاتشب. هو اهم حاجه الكاتشب عشان هو سويت اند ساور، يعني حاجه خل على حلو. عباره عن ايه بقى؟ نحط البصل والسكر، خليكم معايا ايه بالخطوات. الخطوات دي هي المهمه. ها، احنا بنعمله دلوقتي السكر يكرملوه. بعدين هننزل بالخل الاحمر. لو عايزين تحطوا خل ابيض ممكن، بس هو الاحمر عشان ده عنب يعني دي تيست حلو. ونص كوبايه يعني معلقتين 3 صويا صوص، معلقه كبيره، معلقتين كبار ليمون،
هنحط العصير بتاع الاناناس. نحط البهار، كل حاجة معلقة كبيرة. نحط كوبايتين مية عشان الخضار ده يستوي. دلوقتي هسيبكم احضر قلي السمك كده. نحط بقية البهارات هنا والنشا عشان يبقى كريسبي، واحنا بنقلوه نقلبوه كويس كده. وبعدين نحط السمك. نحط السمك في الدقيق، وبعدين نغمسه في المية كده، وبعدين تاني في الدقيق كمان مرة، نحطه في الدقيق، وبعدين نغمسه في المية، وبعدين دقيق تاني. دلوقتي هنقلي السمك بعد ما حطيناه في الدقيق والنشا. بعد ما حطيناهم في الزيت، هخلصهم بقى بعد ما احمرهم وارجع لكم تاني. دلوقتي حطينا ميه على النشا عشان نربط بيه الصوص، وهننزل دلوقتي. استوت الخضار، هننزل كده الاناناس اهو. كده خلاص. هننزل بالسمك بعد ما حمرناه. شويه كده، ونروح نعمل الرز، نحضر الرز مع بعض شويه ونجيلكم. دلوقتي هنحضر مكونات الرز. رز وبيض، هنعمله اومليت، وليمون، صويا صوص، توم، وفلفله متقطعه، وبصل اخضر مع بصل عادي. هنحط بقى التوم والبصل، شوية ليمون، هنحط زيت دلوقتي عشان نعمل البيض، وهننزل بالاومليت كده لغاية نحط شوية ملح، فلفل، حاجة جديدة. واحنا بنحب بقى نجرب كل جديد، يعني مش لازم الاكل بقى رز وخضار والكلام من ده بس، نغير يعني تغيير. الخضار هننزل بالرز على الخضار،
صوص، وما حطيناش ملح عشان خاطر الصويا صوص حادق. الرز كان مطبوخ، اومليت. في الاخر احنا هنرجع تاني نحط البصل ده، كنا ايه سايبينه الطبق يعني. البصل الاخضر لازم. دلوقتي بقى هنغرف السمك. بعدين هنحط بقى ايه البصل الاخضر على الوش، وهنحط السمسم المتحمص، ونغرف الرز. نغرف الرز زي ما انتم شايفين كده، ونحطه البصل الاخضر، هننزل بشوية سمسم. خلصنا الأكلة النهاردة، ويا رب تكون عجبتكم. أكلة آسيوية، فيش سويت أند ساور صوص، سمك بالصوص الصويا وسويت أند ساور. يا رب تكون عجبتكم الأكلة، وامشوا بالتفاصيل بالظبط اللي احنا عملناها عشان تطلع مظبوطة. وبالهنا والشفا، مع تحيات الشيف أحمد خضير. يا ريت ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة، وشكرا.